Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts as we are now landing on Cairo International Airport. مصر الجميلة بتنادي وكل ايد ممدودة لي ويا رب الجاي خير وامان سحر الطبيعة رويني وسهر وليل غير عيني. اهلا وسهلا بكل اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامجي وبرنامجكم نظره مصريه مع الاعلاميه سلوى الديب، وبحب ارحب بضيفي وضيفكم النهارده، وهو ضيف دائم ومتميز معانا دايما في كل المناسبات السعيده طبعا، الاستاذ الفاضل والشاعر الكبير الاستاذ عمار محمد عبد السلام. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا يا فندم، اهلا بحضرتك. شرفتنا ونورتنا. انا اللي اتشرفت بحضرتك. النهارده ان شاء الله الاستاذ عمار محضر لنا قصيده بمناسبه طبعا عيد الاضحى المبارك، وقصيده عن الحج. هيتفضل يقدمها لنا. بداية نهنئ كل الشعب المصري وكل أشقائنا العرب بعيد أضحى المبارك، ونهنئ كل العالم الإسلامي وغير الإسلامي، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا جميعا بالخير واليوم والبركة إن شاء الله. بهذه المناسبة أعددت هذه القصيدة البسيطة، نتمنى إن شاء الله أن تحوز رضا وإعجاب كل من يستمع إليها إن شاء الله. إن شاء الله. فبستأذن حضرتك إن شاء الله. أقبلت أيها العيد ضاحكا مرحا، جئت سعيدا فأهلا بك ومرحبا. سنة إبراهيم أبو الأنبياء والرسل، ليس له في التضحية والفداء مثيلا. أبو الأنبياء فوق 80 صابرا عقيما، يدعو الله وقد بلغ من العمر عتيا. بشره الله بولد بعد عمر طويل، إسماعيل من هاجر بعد عقر عصيا. رأى بالمنام رؤيا وخبرا أليما، يأمره الله بذبح ابنه الوحيد. بسطت أم إسماعيل للسماء يديها، تتوسل لله ضارعة يحمي وليدها. أخبر إبراهيم ولده منكسرا حزينا، أمرني الله بذبحك فهل تكن لي مطيعا. قال يا أبتي إني لك صاغرا مجيبا، وستراني إن شاء الله من الصابرين. يا أبتي إني وإياك لأمر الله راكعين، ونحن لقضاء الله خاضعين ساجدين. إسماعيل لم يزل غضا صبيا، لم يذق من الدنيا ومتاعها النزر اليسيرا. أغمض الأب عينيه واستل سكينا، أغمض الأب عينيه واستل سكينا، وولده منكب على وجهه مستسلما. يا إلهي إني وولدي لأمرك قاضيا. قال يا إبراهيم لقد صدقت الرؤيا.
أنا ربك يا إبراهيم والرحمن الرحيم. كتبت على نفس الرحمة للعاصي والتقي. انشقت السماء فأنزل الرحمن كبشا. هكذا فديناه بذبح طيب جميلا. هكذا ربي يجزي الصابرين الحامدين. فقال إبراهيم: فكان إبراهيم أبا للأنبياء والمرسلين. بكبشين أبلحين ضحى محمد نبينا، لآله وصحبه وللمسلمين جميعا. بسنة المختار وأبو الأنبياء اقتدينا. الأضحى عيد للمسلمين واسعة للغارمين. يحتفل المسلمون بسنة سيدنا وأبينا. يأكلون ويطعمون الجار والصديق والمسكين. الفقير والمسكين لخير الرزق منتظرين. منحة من الإله لا من أثرياء متكبرين. والنحيل من العوز يصير بالأضحى سمينا. ودباغ الجلود منها يكتنزون الملايين. اليتيم فيك بهدايا اللحم سعيدا. اليتيم فيك بهدايا اللحم سعيدا. يقفز ويجري بعطر الشواء منتشيا. فيك تزغرد البائسة غبطة وسرورا. وتنسى المترمل زوجها المفقود والشهيدا. والفلاح بالأضحى قرير العين مستريحا. ونعاجه قد صارت بالبنوك رصيدا. فيك يحج المسلم ليكون طاهرا بريئا. فرضا عليه إن استطاع لذلك سبيلا. فريضة على كل مسلم مستطيعا. رحمة بالفقير لا كلفة أو سفر قصيا. الحج ملتقى بين كل عربي وأعجمي. وتعارف ومحبة بين كل أشقر وزنجية. على عرفات يقف الحجيج لله داعينا. على عرفات يقف الحجيج لله داعينا. يرجون العفو من رب العالمين. يجيء المسلمون فيك من كل فج عميقا. حول الكعبة يطوفون خاشعين مبتهلين. للتائب فيك فرصة يمحو الذنوب. ليعود طاهرا كأنه اليوم طفلا بريئا. أنت عيد الأعياد والرسالة الأسمى. جعلك الله للتضحية والفداء رمزا. الأضحى مثال في طاعة الله يحتذى. طاعة الإله
تجعل لك في اليم مخرجا. الأضحى ليس طعاما ولحما شهيا. الأضحى تضحية ودلالة ومعنى. الأضحى مثال للمروءة والنبل والفدا. الأضحى تجسيد للشهادة ذات مغزى. نجود بدمائنا رخيصة للوطن المفدى. نجود بدمائنا رخيصة للوطن المفدى. نجود بالروح في سبيل مصر العظمى. يا رب ألف عيد والمسلمين بلا تعصب أعمى. يا رب ألف عيد والمسلمين بلا تعصب أعمى. لا شيعة ولا سنة كما القرآن قضى. كل عيد يا رب ومصر أعظم وأقوى. كل أضحى والأمة العربية أعلى وأسمى. شكرا. انتهت القصيدة. ما شاء الله قصيدة جميلة، ودايما حضرتك بتمتعنا بقصائدك الجميلة والرائعة والمتنوعة في كل المناسبات السعيدة. بتكون قصائد متنوعة وجميلة جدا. تسلم ايديك ما شاء الله يعني. هذا بتوفيق من الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. كل عام وحضرتك الى الله اقرب وعلى التعاطي ادوم. وهنخرج كده في فاصل ونرجع نستأنف كل سنة وحضراتكم جميعا بخير، وكل المصريين والعرب وكل العالم الإسلامي وغير الإسلامي، جميع العالم بخير إن شاء الله، وعيد علينا جميعا بالخير واليوم والبركة يا رب إن شاء الله. بشكركم. نخرج للفاصل ونرجع نستكمل حوارنا. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts as we are now landing entirely international aircraft. مصر الجميلة بكل. اهلا وسهلا بكل اعزائي المشاهدين في برنامجي وبرنامجكم نظرة مصرية، ورجعنا لكم بعد الفاصل وبنستكمل حوارنا مع الاستاذ الفاضل والشاعر الكبير الاستاذ عمار محمد عبد السلام، وبنستكمل طبعا كلامنا عن فريضة الحج وعن عيد الاضحى المبارك. حضرتك تحب تكلمنا عن فريضة الحج والظروف اللي حصلت زي ما حضرتك قلت في القصيدة وايه مناسبة الأضحية والايه والكلام ده حضرتك؟ طبعا هو الحج، انا كرجل مسلم طبعا لا نتحدث من الناحية الدينية لأن هذا ليس تخصصنا. أيوة. ولكن ممكن نتكلم طبقا للمعلومات البسيطة التي يعرفها كل المسلمين. ايوه، اللي هي مناسبة عيد الأضحى المبارك والذبح والقصة دي. وكما أعلم أن الحج طبعا فريضة صح. لمن استطاع إليه سبيلا. فريضة معلقة على شرط. يعني إذا توفرت الاستطاعة والقدرة في هذه الحالة يصبح الفرض لا يصبح فريضة كالصلاة. أيوة لازم تأديتها. نعم لازم تأديتها، ولكن هذه التأدية وهذا الأداء معلق على شرط إذا تحقق أصبحت فريضة. إن لم يستطع المسلم فلا جناح عليه ولا شيء عليه. الاستطاعة ليست مجرد المال كما يعتقد البعض، ولكن طبعا المال، الصحة، المعرفة، بعد المكان، المشقة، لكن طبعا يعني الحج فريضة لمن استطاع إليه سبيلا. ولازم تتوفر كل الشروط اللي لأنها طبعا برضو بتكون على قد ما هي رحلة ممتعة بتكون شاقة، لازم يتوفر فيها كل هذه الشروط، مش مقتصرة على المال فقط لا غير كما يعتقد البعض يعني. فهو طبعا فريضة لمن استطاع عليه سبيلا وتتوفر فيه كل المقومات اللازمة عشان الرحلة تتم بخير وسلام. نعم. وطبعا زي ما حضرتك اتفضلتي طبعا الأضحية بقى. الحج طبعا زي ما اتكلمنا انها فريضة، لكن كما اعلم ايضا المعلومات البسيطة ان الأضحية سنة،
سنة لمن استطاع أيضا، إلى وهي بالضبط كده تمام. توسيع على المسلمين. لا شك أن المسلم القادر ممكن أن يفرغ في هذا اليوم أو في تلك الأيام على اليتامى والفقراء. نعم، على اليتامى والمساكين. والمحتاجين والفقراء، وأيضا يهدي منها طبعا لجيرانه لأصدقائه لأقاربه كنوع صلة من الرحم. صلة الرحم تمام. يعني إيجاد شيء كل من جزء الود. لبعض الناس نعم، من نعم. هذه الأضحية. نعم، فده بالنسبة لموسم الحج. طب اللي تقول أنا- ايه حضرتك للناس اللي هي مثلا بتحج اكتر من مرة؟ يعني أعتقد أنه عليه أن يبحث عن منافذ أخرى للفقراء والمساكين، أفضل من أن يذهب للحج، لأن الله سبحانه وتعالى بيذهبوا فرضه للحج كثير طالما قد أدى من الحج، المرات، يعني سنوات كتير. طالما قد أدى الحج وأدى بيت الحج فلا داعي لأن ينفق هذه الأموال إلا على الفقراء والمساكين والمحتاجين، لأن هم طبعا أولى بيها. نعم، وسوف والأطفال يصل الثواب طبعاً، أيضاً والأقربون طالما أولى بالمعروف. طالما يبغي وجه الله سبحانه وتعالى، فالمسألة واحدة. تمام. وهكذا يعني كما أرى بالنسبة للحجة وبالنسبة للأضحية، كلها منافع للمسلمين كله الوجه وغير الله سبحانه المسلمين. وتعالى. بنتمنى برضو نعم. ان هو ايه، الناس تفكر التفكير ده، اللي هم بيحجوا اكتر من مرة. طالما انا حجيت مرة خلاص ومعايا استطاعة مالية، اوسع على الناس الايه، الغلابة والفقراء نعم. والمساكين وصلة الارحام، لانهم طبعا هم اولى واقرب بالمعروف. وكل الوجه الله سبحانه وتعالى. نهدي منها جميع الجيران والأصدقاء، ليس شرط أن يكونوا مسلما كما يعتقد البعض. هذا كلنا اخوة على نعم، ارض وطن واحد. الإسلام لا يفرق بين هذا وذاك، مسلم ولا مسيحي ولا يهودي، طالما محتاج وهو في حاجة لذلك فيجب أن نعطيه، ولو لم يكن محتاج فهناك باب آخر وهو التودد والتراحم والتسامح والمحبة. والإخاء والمحبة. نعم، كلنا في وطن. مفيش فرق في الدين بين مسلم ولا مسيحي ولا يهودي، كلنا بيجمعنا وطن واحد ونسيج كلنا واحد دون وطن تعصب. واحد، كلنا يجمعنا الدم وصلة الرحم والدم والمواطنة، مع اختلاف فقط أن كل واحد اختار ما يعتقد. صح. هذا اختار الإسلام، هذا اختار المسيحية، هذا اختار اليهودية. هذه مسألة بين العبد وربه، هذه مسألة بين العبد وربه يحاسب عليها الله سبحانه وتعالى. نحن لا نحاسب الآخرين، نحاسب الإنسان على سلوكه فقط. صح. هذا سلوك مخالف للقانون. نعم، سلوك اقترف سلوك مخالف للقانون، غش، سرق، قتل، خالف أي مخالفة، ده يحاسب بقانون الدولة. إنما الشخص لم يصلي لم يصم ننصحه فقط وندعوه إلى أن يلتزم بالدين، هذه كما أمرنا الله سبحانه وتعالى ورسوله الكريم عليه الصلاة والسلام أن نكون دعاه، وأجرنا على الله طبعا مأمورين به، لكن لا نجبر أحد أو نكرهه أو نقاطعه أو نقصيه أو نحاسبه أو نفتش في حياته، هذا فاسق، هذا مقصر، هذا ربنا سبحانه وتعالى لم يأمرنا بهذا أبدا إطلاقا، وليست من أخلاق الإسلام ولا من أخلاق الرسول. هذا ما يقوم به بعض الجماعات الخوارج، وهم الذين يفتشون في قلوب الناس وفي حياتهم ويفسقون ويكفرون. هذا ليس من الإسلام على الإطلاق. المسلم مسلم يسلم الناس من لسانه ويده. إن لم يسلم الناس من لسانه ويده فليس مسلم، ليس من الإسلام. صح. نعم، فهذا ما يعني دائما الإخاء والود والمحبة والتسامح ونبذ العنصرية، هو ده الهدف طبعا. وإن احنا بنشارك بعض في كل المناسبات. نعم. فاحنا بنشارك وحدة في الوطن، هم بيشاركونا في أعيادنا. لماذا أرسل الله الرسالات السماوية
لوحدة الأوطان ونشر الأمن والأمان، ولأنه إن لم يكن الوطن مستقر وآمن فلن يعبد ولن يطبق شرع الله. لا طبعا. إذن تمام. كل عملنا أن نحاول درء أي فتنة، درء أي فرقة، درء أي شغب، كل ده يؤثر على الوطن. ولذلك درء الفتنة ودعم الوطن هو نوع من العبادة، بل هو من أجل العبادات. العبادة ليست مجرد صلاة وصيام كما يتصور البعض، ولكن الدفاع على الوطن، وليس الدفاع على الوطن بالسلاح فقط. الكلمة دفاع عن الوطن، التصرف صحيح ودفاع عن الوطن، درء الفتن، درء النزاعات، درء الصراعات، الحقد، الكراهية، معالجتها، كل هذا نوع من الدفاع الأساسي عن الوطن. وكما قلنا أن الدفاع عن الوطن هو من أجل العبادات، بالكلمة، بالكتابة، طبعا السلاح، وده يعني الصورة المعروفة عند بعضنا. لكن الدفاع عن الوطن له أشكال كثيرة، حتى من يخلص في عمله أمينا في عمله هذا أيضا نوع من الدفاع عن الوطن. نعم. وكل مكان هو بيكون فيه أيا كان نوع العمل اللي هو بيعمله. نعم. الالتزام بالمواعيد، الالتزام بالكلمة، الالتزام بالأمانة، الالتزام بنظافة العمل، كل ده هو أيضا نوع من العبادة. وإعطاء كل ذي حق حقه. نعم، وأن تعطي كل ذي حق. بعيد بقى عن طبعا أنت يعني زي ما حضرتك عارف نظام المحسوبيات والوساطة بنعاني منه كلنا، فعشان كده أنا بقول إعطاء كل ذي حق حقه. نعم نعم. بدون بعيدا بقى عن الوساطة والمحسوبيات. نعم نعم. وكمان لأن الإحساس دايما بالظلم بيبقى إحساس سيء كده، في بغض وفي كراهية بين الناس وبعضها البعض. ودايما كل الديانات السماوية بتدعو للمحبة والإخاء والمساواة. كل الديانات السماوية، اليهودية والمسيحية، الإسلام مكمل ليها، كلها من مشكاة واحدة. تمام. كما ورد في القرآن الكريم، كلها كلام الله. اليهودي الإنجيل كلام الله، التوراة كلام الله. تمام. لا شك، شان القرآن الكريم. تمام. بس القرآن الكريم هو آخر الرسالات السماوية وهو مكمل لباقي الرسالات، واحنا مأمورين أن نؤمن بكل هذه الرسالات السماوية، ولا نفرق أبدا بين هذه الكتب ولا بين الأنبياء ولا الرسل. تمام، لازم نؤمن بهم. المسلم لا يكتمل إيمانه ولا إسلامه لو فرق بين هذه الكتب والأنبياء، لا فرق بينها أبدا على الإطلاق، لازم نؤمن بها جميعا. تمام. طب حضرتك تحب تضيف حاجة يعني؟ والله بس أذن حضرتك، ورد حالا في خاطري يعني نما إلى علمي أن محافظة الوادي الجديد بتأمر الفلاحين بإعدام محاصيل الأرز في أرضها، وهذا المحصول الذي قارب على الحصاد. طب ليه؟ نعم، المحافظة لديها حق في ذلك لا شك، وأن الفلاحين خالفوا القرارات والسياسة الزراعية لا شك في ذلك، وأن المحافظة محقة. من الأول؟ ولكن يعني من قبل زراعة المحصول، بدل ما هو الفلاح يزرع ويتعب والمجهود اللي هو بيعمله ده كله يروح معلش على الأرض في النهاية هو ما خدش أي حاجة. طب ليه هما ما منعوش من الأول طالما هو مخالف؟ ما علينا، يعني هذا كان المفروض يمنعه من البداية، ده رأيي يعني. لكن نحن أمام واقعة محددة لقد تم الزراعة بالمخالفة لهذه القرارات، ونحن على أبواب الحصاد. أناشد السيد المحافظ أن يعفو عنهم هذه المرة مع توقيع عقوبات بسيطة خصما من المحصول بنسبة معينة كما يراها سيادته، على أساس أن الضرر ما يكونش كبير بالفلاحين والمزارعين. في هذه الحالة استفادت الدولة من هذه الخصومات، واستفادت أيضا من توفير المحصول الذي يمكن أن يهلك في الأرض، فهذا يعني مسألة تضر طبعا بالفلاحين وبالاقتصاد العام، وحتى يعني بالشعور العام يعني. أكيد طبعا. يعني يؤلم، شعور مؤلم طبعا. احنا بنقول طبعاً. يعني ايه أخف حاجة يعني. أي حاجة يكون شكلها بسيط. ما تضرش ضرر كبير بالفلاح، وكفاية طبعا ان المحصول الضرر اللي هو عاد علينا المحصول تلف في الأرض. وأناشد الإخوة المزارعين أن يلتزموا بالسياسة الزراعية
دائما والقرارات التي تصدرها الدولة والمحافظة، لكن عليهم أن يسعوا قبل أن يخالفوا أو يقيموا مخالفة، أن يسعوا إذا حصلوا على موافقة من السلطات المختصة كان بها. إن لم يحصلوا فعليهم باحترام السياسة واللوائح والقرارات. تمام. لأنه في النهاية خسر محصوله وهيتعاقب. نعم. فزي ما حضرتك بتقول لازم الالتزام بقوانين الدولة يعني نصل إلى حل وسط كما يقال. تمام. بين الطرفين يقدرها السيد المحافظ الكريم إن شاء الله. إن شاء الله. أتمنى هذه رسالة موجهة لسيادته. يكون في الخير إن شاء الله للجميع. إن شاء الله. وبنهني فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي وكل الأمة العربية وكل الأمة الإسلامية بحلول عيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبنتمنى الخير والأمن والأمان والسلامة لكل المسلمين وكل المصريين والعرب، مسلمين ومسيحيين ويهود وحتى الذين لم يختاروا عقيدة معينة. المهم كلنا الوطن بكل مكوناته. ولكن طبعا نوجه أيضا التهنئة لكل المسلمين في العالم وغير المسلمين، لا شك في هذا، لأنه لكل العالم، لكل العالم إسلامي وغير إسلامي. كلنا إخوة في الإنسانية، يعيش في خير وأمن وأمان وسلامة. كلنا إخوة في هذا العالم، في الإنسانية، في المصير، في كل أي حادث في العالم حاليا يتأثر به العالم كله. تمام. ربنا يعني نتمنى الخير والأمن والأمان والسلامة يا رب لكل العالم إن شاء الله. يا رب. وربنا يجعل العالم كله بالخير واليمن والبركات إن شاء الله. إن شاء الله. ونشوفكم على خير دايما إن شاء الله، ونتمنى أن نكون أسعدناكم، وعلى لقاء وتواصل إن شاء الله وبعد متجدد في الحلقات القادمة إن شاء الله. نشوفكم على خير دايما إن شاء الله. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts as we are now landing in Cairo International Airport. مصر الجميلة بتنادي وكل إيد ممدودة لي، ويا رب ربها الجميل.